السلام عليكم. مع بداية السنة الجديدة قررت أسوي سلسلة جديدة بالقناة، بس قبل ما نبدأ حبيت أشكركم على دعمكم لي في سنة 2023 وبإذن الله القادم أفضل. وأنا جلس طفشان وأبي أسوي مقطع جديد بس ما عندي أفكار، فقلت ليش ما أسوي بوت من الصفر وأحاول أوثقه وأخليكم معي خطوة بخطوة عشان اللي بيوثق بوته. أول شيء قبل ما أسوي البوت لازم طبعا أجيب فكرة للبوت، وأهم شيء تكون فكرة أقدر أفيد وأستفيد منها. فبعد ما عدى وقت طويل من التفكير، كانت 5 دقائق، قلت ليش ما أسوي بوت يشرح برمجة ويعلم الأساسيات وكل شيء يخص البرمجة. وطبعا في هذه الحالة لازم أدور على شيء اسمه API، وأهم شيء إنه يشمل جميع لغات البرمجة أو جميع شروحات البرمجة. واللي ما يدري وش هو ال API بكل اختصار هو جهاز برمجة التطبيقات، ووظيفته تقدر تعرفها من اسمه في إنه يسهل الواجهات زي واجهة ويندوز وغيرها من الواجهات، ولها دور كبير في البرمجة. وأنا جالس أحاول أدور على API ما لقيت شيء، حتى رحت سألت ChatGPT عن لو كان في API لهذا الشيء ولا لا، وطبعا أعطاني أشياء ما لها دخل نهائيا بالشيء اللي أبيه. وبعد محاولات كثير من إني أجلس أدور فطفشت، ما لقيت حل غير إني أبدأ أسوي البوت وأصنع الأكواد والشروحات بنفسي. بس قبل ما أبدأ أبوريكم على شيء نكسب منه أجر. حاليا إحنا سوينا بوت أذكار بفويس، يعني الحين تقدر تدخل فويس وتشغل البوت، وبين كل مثلا 20 ثانية أو الوقت اللي أنت تحدده يقول لك مثلا صلي على محمد أو الله أكبر عشان يفكرك بالذكر وزي كذا. هذا شيء يمكن نكسب منه أجر، وحبيت أشكر حار على إنه جاب الفكرة وسوى البروجكت. ويبتابوا الفيديو. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا إله إلا الله. طبعا لازم اتفلسف، وفكرت بيش اسوي البوت، يعني هل اخليه جافا سكريبت ولا تايب سكريبت. وطبعا ما اخترت، رحت موقع عجلة الحظ وسويتها وطلعت النتيجة جافا سكريبت. المهم بعدها جلست اكتب اكواد ستوب عشان اقدر اشغل البوت، وبعد ربع ساعة من البرمجة سويت الاكواد وسويت والامر هو بنج. طبعا ما بسوي كل شيء بنفس اليوم لان البحث اصلا لوحده تعبني. وبس اذا تبون نكمل على السلسلة سووا لايك واشتراك عشان نكمل على هذه السلسلة، ويب السلام عليكم.